السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هذا راغب أمين من The Professional Security. في حلقة جديدة إن شاء الله سأتحدث عن موضوع من هو وكيف أصبح هاكر حقيقي. قبل أن أبدأ موضوعي لن أدخل في قولة ليس كل من قام باختراق حساب فيسبوك فهو هاكر، وليس كل من اخترق حساب MSN فهو هاكر. أنا لا أتفق 100% مع هذه القولة، لأنه ليس من السهل اختراق حساب فيسبوك وليس من السهل اختراق حساب MSN. عندما نتحدث عن اكتشاف ثغرات جديدة من خلالها يمكن الاختراق وليس تطبيق لشروحات. فعندما نتحدث عن هاكر يطبق شروحات، هنا يمكن أن نبعد هذا الصنف من مصطلح هاكر. لكن عندما نتحدث عن شخص يقوم باكتشاف ثغرات أمنية ويقوم كذلك باستغلالها هنا في اختراق MSN واختراق فيسبوك، هنا نتحدث عن هاكر بطبيعة الحال. فسبق لي وتحدثت في حلقة سابقة وفي فيديو سابق عن شخصية الهاكر. اليوم سنتحدث كذلك دائما في موضوعنا حول الهاكر. اليوم سنتحدث عن الهاكرز كمهارات وكتقنيات يكتسبها هذا الهاكر. قد سبق لي وسجلت حلقة حول موضوع كيف أصبح هاكر حقيقي، لكن للأسف هذه الحلقة قد تم حذفها من يوتيوب، وأحاول في هذه الحلقة أن أضيف بعض الأمور إلى حلقتي، وكذلك أذكر بأمور قد سبق لي وأشرت لها في فيديو سابق. فعندما نتحدث عن الهاكر الحقيقي من ناحية المهارات ومن ناحية التقنيات، فلا يمكن أن نتحدث عن مصطلح هاكر بدون أن يكون لهذا الهاكر مرجعية، وبدون أن يكون لهذا الهاكر تقنيات وأساليب. فعندما وكذلك معلومات، فلا يمكن أن نتحدث عن هاكر بدون أن يكون هذا الهاكر لديه دراية واسعة بمثلا علوم الشبكات، كذلك بالبرمجيات، كذلك بأنظمة التشغيل. فهذه من الأمور الأساسية التي يجب على أي شخص أن يكون لديه دراية واسعة بها وتمكن منها حتى يستطيع اكتشاف الثغرات. فلا يمكن لك أن تكتشف ثغرة ولا يمكن لك أن تستغل ثغرة إذا لم تكن تعرف الهدف بشكل جيد. فإذا أعطيتك مثال على سبيل المثال، فمثلا إذا كان هناك شخص يريد أن يهزم خصمه، فأولا يجب أن يعرف نقاط ضعفه، أليس كذلك؟ ومن أين يأتي أو من أين يمكن أن أعرف نقاط ضعفه؟ عبر دراسة الهدف. أدرس العدو، أدرسه جيدا، أدرس أصبح أتجاوز المفاهيم المغلوطة، وأتجاوز كذلك بعض الأخطاء التي يمكن أن أرتكبها فيما يخص ذلك الميدان. بطريقة أخرى أود أن أقول فيجب أن أكون متمكن جيدا من ذلك الميدان. فعندما أتحدث عن الشبكات وأتحدث مثلا عن بعض التقنيات أو بعض الهجمات، فيجب أولا أن أكون أعرف ماذا أعني مثلا بالشبكة. ما هي الشبكة؟ ما هو العنوان؟ ما هو الIP؟ ما هو الروتينز بروتوكولز؟ ماذا أعني مثلا مثلا طبقات الأوزي؟ يجب أن أكون أدرك هذا جيدا. فإذا كنت أنا أولا لا أعرف جيدا ما هي الشبكات، لا أعرف ما هو الIP، لا أعرف ما هي لا أعرف مثلا ما هو الARP، لا أعرف مجموعة لا أعرف مثلا الفيلانز، لا أعرف مجموعة من الأمور. كيف لي أن أكتشف ثغرة وأسمي نفسي هاكر؟ هذا مستحيل، أليس كذلك؟ فمن هنا يجب علي أولا أن أدرس مجموعة من العلوم كي أستطيع أن أكون مؤهل لاكتشاف الثغرات. فليس بالضروري أن أكون أعلم كل شيء،
ولكن يجب أن أركز. فمثلا إذا كنت أحب الشبكات وأحب مثلا الحماية واختبار اختراق الشبكات، فهنا يجب أن أركز على الشبكات. وعندما أقول الشبكات فهذا لا يعني مثلا إقصاء للعلوم الأخرى، البرمجيات إلى غير ذلك. الكل يكمل بعضه، لكن يعني إما بشكل مباشر أو بشكل غير مباشر. فمن هنا يجب أن أقف وقفة. هذا إذا ما كنت أرغب في الوصول إلى هدف معين، يجب أن أقف وقفة وأقول ما هي المؤهلات التي تلزمني. إذن يلزمني أولا أن أدرس الشبكات، يجب علي على الأقل أن أدرس، أن أكون حاصل أو أدرس، إذا حتى لم تكن لديك الشهادة فقط تكون قد درست. مثلا على الأقل أن تكون لديك السيسنا يعني الخاصة بالسيسكو، على الأقل يعني تكون قد اجتزت هذه المرحلة حتى تستطيع استيعاب يعني حتى تتمكن من اكتشاف الثغرات واكتشاف الثغرات الأمنية. هذا كنقطة. نقطة ثانية، يجب أن تكون لديك دراية بالأنظمة التشغيل. لا يمكنك أخي الكريم أختي الكريمة أن تكون مختبر اختراق أو أن تكون هاكر بمعنى هاكر ولا تستطيع أو لا تتمكن من أنظمة التشغيل. فلا يمكن أن تكتشف ثغرة في الويندوز وأنت ليس لديك دراية بالويندوز، يعني تعرف فقط الفوتوشوب، أو حتى الفوتوشوب هو لا تابع للويندوز، ولكن حتى يعني تعرف فقط بعض الأساسيات البسيطة جدا. ليس لديك فكرة مثلا عن الكارنلز، ليس لديك فكرة مثلا عن مثلا عمل برنامج معين، ليس لديك فكرة عن يعني ليس لديك فكرة عن مثلا ليس لديك فكرة مثلا عن أنظمة ويندوز. لا أقول فكرة، وإنما أقول كذلك تمكن من أنظمة ويندوز، يعني تكون متمكن من أنظمة ويندوز. الأشخاص الذين يقومون باستخدام أو باكتشاف ثغرات في الويندوز لم يقوموا باكتشاف هذه الثغرات عبطا، فلم يجلس ونزل عليه الوحي، فهو شخص يتمكن من ثغرات الويندوز. ثم عندما أتمكن من تلك أو عفوا عندما أتمكن من أنظمة الويندوز أبحث عن ثغراتها وأستطيع أن أقوم باكتشاف ثغراتها. فثغراتها يبقى فقط أمر يعني تجريبي، أجرب هذا، يعني أحط أمامي مجموعة من الفرضيات يمكن أن تكون يعني مجموعة من الفرضيات ثم أقوم باختبارها واحدة تلو الأخرى، وهكذا أستطيع أن أكتشف ثغرة في الويندوز. فغير ذلك فلا يمكنك أن تقوم باكتشاف ثغرات في الويندوز. أقول هنا يجب عليك أن تكون لديك دراية واسعة أو متمكنة من أنظمة تشغيل ويندوز، من لينكس كذلك. لماذا لينكس؟ لأن لينكس من خلاله تستطيع أن من دون أن أتحدث عن فكرة الحرية وفكرة أن الهاكرز يحبون الحرية إلى غير ذلك، فباستخدام نظام لينكس تستطيع أن تلجأ إلى مجموعة من الأدوات التي ستحتاجها في اختبار الاختراق. فلا يمكن أن تكون أو لا يمكن أن تقوم باختبار اختراق ولا يمكن أن تستخدم بعض الأدوات والمشاريع في اختبار الاختراق إذا لم تكن تتمكن أولا من نظام تشغيل لينكس، لأن معظم هذه الأدوات فهي تعمل على لينكس، وبالتالي يجب عليك أولا أن تتمكن من النظام. فلا يعقل أنك تستخدم على سبيل المثال نظام تشغيل باك تراك وأنت ليس لديك معرفة بلينكس. هذا أمر متعارض جدا، بل هناك من يظن أن باك تراك هو عبارة عن أداة للاختراق، وهذا خاطئ. لماذا هذا خاطئ؟ لأن أصلا هؤلاء الأشخاص وغالبا ما يتواجدون في المنتديات فيروجون فكرة أن نظام الباك تراك أو نظام تشغيل الباك تراك هو عبارة عن أداة للاختراق. هو في الحقيقة غير ذلك، لأنه هو أولا قبل كل شيء هو نظام تشغيل، ونظام تشغيل عبر لينكس. فتجد العديد ممن لم يتمكنون أولا من نظام تشغيل لينكس ويستخدمون أنظمة باك تراك. فكيف لك أن تستخدم هذا النظام وأنت لا تعرف حتى إنشاء ملف عن طريق أوامر الشيل؟ فهذا لا يمكن بطبيعة الحال. ومن هنا فيجب عليك أولا أن تتمكن كذلك من أنظمة تشغيل لينكس. لا يمكن أن تكون تتمكن من جميع التوزيعات، فالتوزيعات هي مختلفة
ولا يمكن أن نتمكن منها كلها، ولكن على الأقل أن تكون لديك يعني توزيعة تتمكن منها وتتمكن في يعني من استخدامها. هذه كنقطة. يبقى يعني كنظام آخر وهو يعني الماك، يعني الاو اس. فهنا يبقى لك ما إذا كنت تستطيع الحصول على واحد وتستطيع كذلك يعني أخذ فكرة عنه. إذا ما أردت أن يعني أن تتخصص أو أن تركز على نظام تشغيل ماك وتكتشف ثغراته، يبقى هذا راجع لك. لكن على العموم يعني على الأقل يجب أن تكون تستخدم أو يعني تتمكن جيدا من أنظمة ويندوز ومن أنظمة لينكس. فغير يعني إذا لم تستطع أن تتمكن من هذين النظامين على الأقل فلا تستطيع أن تساهم، حتى لن تستطيع حتى أن تكتشف ثغرات، ستبقى رهين بتطبيق شروحات غيرك. فهذا هو المشكل، أن مجموعة من الإخوان يطبقون فقط شروحات متواجدة. أعطيك آخر إحصائيات 2011 في الأمن المعلوماتي. فعلى آخر الإحصائيات يعني في تلخيص سنة 2011 هناك 0 درس جديد فيما يخص الاختراق والهاكين إلى غير ذلك. 0%، يعني من 0% إلى 1%، يعني حتى يعني 0، يعني هناك تجاوز بسيط ل 0%. ف 0% ماذا تعني؟ أن هناك فقط نسخ ولصق، نسخ ولصق، نسخ ولصق. أنا أحفظ مجموعة وأشطب على كلمات أحفظ مجموعة من الأوامر لاختراق شيء ما. مثلا أخذ مثال set، أداة set. اوكي، احفظ كيف اقوم باستخدامها من توتوريال، اتي واقوم بفيديو جديد انشره على اليوتيوب وطريقه الاختراق عن اداه الاسيت، وتجد ان هذا الهاكر كذلك او هذا يعني اذا يعني بين مزدوجتين يعيش حاله نفسيه على انه هو خطير، وفي الحقيقه ومن اين ياتي ذلك؟ ياتي من تلك التعاليق: انت رائع، انت كبير، يا مدصرهم، يا مقطرهم، يعني بارك الله فيك، ما شاء الله عليك، الى غير ذلك، و يعني يا بطل، يا وحش، يا هذا. فهو يعيش تلك الأكذوبة، فيسعى دائما إلى الذهاب ومشاهدة توتوريالز جديدة من مجموعة من المواقع المعروفة والشهيرة، ويأتيها بها بصيغة أخرى. ويعني هنا حتى أنه إذا ما حاولت أن تدخل معه في بعض الأمور، أن تدقق معه فيما قام به، تجد أنه في الأخير إما يتجاهلك أو يقوم بحظرك أو يقوم يعني مجموعة من هذه الأمور التي نعرفها كاملا. ف يعني يجب أن نكون أولا أن نقف أمام المرآة وننظر إلى أنفسنا، ونحاول أن نكون صادقين مع أنفسنا. هل أنا متمكن من أنظمة التشغيل؟ أستطيع أن أفهم جيدا ماذا يعني ويندوز؟ هل أستطيع أن أتمكن من أنظمة لينكس؟ جيد، أعرف كل ما هو علاقة بالشيل بروجرامين، نظام لينكس كيف يعمل إلى غير ذلك. جيد، أوامر لينكس كذلك. بعد ذلك يبقى لديك البرمجة. فالبرمجة كذلك هي جزء لا يتجزأ من الهاكرز، فيجب كذلك أن لا يجب أن تعرف جميع لغات البرمجة، فحاول فقط أن تكون تتقن لغة أو لغتين حسب تخصصك. فمثلا إذا كنت لا أعرف، إذا يعني الهاكر إذا يعني أو كنت ترغب في اختراق مثلا المواقع، فلا داعي أنك تتخصص في السي، لكن هذا لا يمنع أن تكون لك دراية بلغة السي. يمكن أن تتخصص في البي اتش بي، HTML، لا HTML لما لا، ASP.NET إلى غير ذلك، فأجاكس، جافا سكريبت. هناك مجموعة من الأمور التي يمكن لك أن تقوم بالتخصص فيها ومعرفتها حتى تستطيع اكتشاف ثغرات. فلا يمكن أن تقول لي أنك تكتشف ثغرات وتقوم باختراق مواقع عن طريق SQL injection وأنت لا تعرف ما معنى طلب SQL، ولا تعرف ما هو SQL أولا، ولا تعرف حتى لم تسمع بما هو MySQL. فهذا عيب وعار، لأن هنا تجد فقط تطبيق لشروحات، يعني إما تطبيق لشروحات أو
يتم أو يكون هناك بعض الأشخاص يعرفون بعض الهاكرز الحقيقيين. أرجوك من فضلك، أنا أحبك، الله لا يوافق، بلا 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 بلا، يطلبوه، يبكي عليه قليلا فيعطيه ثغرة خاصة بالكارنل أو ثغرة خاصة أو شيل تروجن أو شيء من هذا القبيل. فيجب عليك أن تعتمد أولا على نفسك وتحاول أن تدرس ال HTML، عفوا أن تدرس لغات البرمجة. فحاول أن تدرس لغات البرمجة وتتمكن من لغات البرمجة. عندما ستصل إلى الأخذ بهذه النقاط الثلاثة التي ركزت عليها، لينكس أنظمة التشغيل، الشبكات والبرمجة، آنذاك تستطيع أن تقف وقفة وتركز أو تدرس تقنيات الاختراق. فنعرف مثلا الثغرات المشهورة. مثلا هنا يمكنك أن تقوم بدراسة ماذا نعني بالسبوفين، ماذا نعني بالاربوزونين، ماذا نعني مثلا بثغرات الاكس اس اس، ماذا نعني مثلا ثغرات الاس كيو ال انجكشن، كيف يتم اختراق سيرفر، كيف هناك عدة كورسز متواجدة على الانترنت تكفيك أن تدرس ويمكنك أن تصل. آنذاك تكون لديك فكرة عن ماذا نعني بثغرات البفر فلو، كيف يتم استغلال ثغرات البفر فلو، كيف يتم اكتشاف ثغرات البفر فلو. ففي هذا الوقت أنا الآن أصبحت أتمكن من أنظمة التشغيل، لكن أتمكن فقط من الأنظمة، يعني كيف تسييرها، كيفية إدارتها إلى غير ذلك، ولكن لا أعرف ثغرات، لا أعرف كيفية الحماية. الآن أشرع في خطوة ثانية وهي دراسة الحماية. عندما أدرس الحماية وأدرس مجموع الهجمات التي يمكن أن يتعرض لها مجموعة من الأنظمة، آنذاك أستطيع أن أخذ أو أتمكن جيدا من هذه الهجمات وأستوعبها جيدا وأشرع في الاكتشاف. آنذاك أشرع أنا شخصيا في الاكتشاف، أشرع أنا شخصيا في تخيل هجمات. أقول مثلا أوكي، لدي مثلا هذا البرنامج يقوم أقوم بتحليله، إذا لدي يدخل مثلا فلماذا لا أقوم مثلا بتجربة هذا الأمر، لماذا لا أقوم بتجربة هذا الطلب، لماذا لا أقوم بتجربة، فتعطي مجموعة من الاحتماليات أو الاحتمالات ثم تقوم بتجربتها، وهكذا تستطيع أن تقع في ثغرة، وتستطيع كذلك عندما تقع فيها تستطيع استغلالها. فأقول عندما تقوم كذلك بدراسة مجموع الثغرات ودراسة مجموع الهجمات، تشرع في نقطة أخرى، وهي تحدد أي توجه ترغب في أن تصله. فمثلا هنا نتحدث عن مبادئ الهاكرز. فإما تقول أنا أريد أن أصبح بلاك هات هاكر، أريد أن أقوم بالاختراق، أريد أن أقوم بإثبات وجداني، أريد أن أقوم بنشر اسمي، أريد أن أقوم بنشر رسالتي. فهنا يبقى الأمر راجع لك أنت، فلا يمكن لأي شخص أن يقوم بإجبارك على القيام بشيء. لكن ما يجب أن تعلم أن في حالة ما إذا اخترت التوجه على البلاك هات وأردت أن تصبح هاكر غير أخلاقي، تريد الاختراق من هدف الشهرة، تريد الاختراق من أجل كذلك إيصال رسالتك أو كما يعني نسمع دائما، فهنا يجب عليك كذلك أن تتحمل عواقب ذلك، لأنه في آخر المطاف سيتم إلقاء القبض عليك وسيتم الزج بك، ليس مع أولئك المقرصنين أو مع الهاكرز أو مع ذوي الفكر السامي، فسيجز بك مع القاتل ومع مجرم أو مع السارق ومع وستأكل على العدسة، أقول العدسة على قلبك، ولن تستطيع آنذاك أن تمارس ما يمكن لك أن تمارسه داخل مفهوم الهاكر، لكن بشكل أخلاقي، حيث بعد ذلك لن تستطيع أن تقترب لا من الحاسوب ولا من الانترنت، وستعيش بعض السنوات التي لا أظن أنها ستكون سعيدة بالنسبة لك، في حين أنه يمكنك كذلك أن تصبح هاكر أخلاقي وتقوم بممارسة ما تحبه وهو الاختراق، لكن
في إطار قانوني، في إطار يسطره القانون، وكذلك تستطيع أن تقوم باكتشاف الثغرات، وكذلك أن تقوم باستغلالها بشكل أخلاقي من أجل أن تقوم بالدفع بالمنظومة الإعلامية ودعم الحماية المعلوماتية بالنسبة للنظم المعلوماتية، وتتقاضى بعد ذلك مال يمكنك من خلاله أن تعيش حياة رفاهية وكذلك حياة يعني هنيئة. لما لا؟ فنحن نسمع دائما أن كبار الشركات تقوم بإدخال عدد كبير من الهاكرز، بل وهي تقوم كذلك ب يعني استقطاب بشكل دبلوماسي العديد من الهاكرز الغير أخلاقيين وتحولهم إلى هاكرز أخلاقيين عن طريق الأموال. فهي تدفع لك مال مقابل أن تكتشف ثغرات، وتدفع لك مال مقابل أن تكون من أحد فريق عملها. لما لا؟ يعني أتحدث مع مجموعة من الشباب، وعندما أطرح عليهم هذه الفكرة يقول لك لا، الأمر مستحيل، لا أستطيع، وكيف لشركة جوجل أن تعرف أنني أنا متواجد؟ لا أخي الكريم، يجب عليك فقط أن تكون قادر على أن يعني لديك اولا ثقة في نفسك، ولديك ثقة في قدراتك، وكذلك تستطيع ان تستفيد منك تلك الشركة. ففي حين توفر هذا فكن على يقين يعني أن الشركة أو الشركات تستطيع أن تقوم ب يعني الريكروتمون، يعني تستطيع أن تدخلك إلى فريق عملها، في حين يبقى لك اختيار آخر، وهو أن تبقى ما يسمى بالجراي هات هاكرز. يعني مرة أنت مع البلاك هاتس ومرة مع الوايت هاتس، وتبقى مشردا بين الاثنين، لا تستطيع أن تعرف ما هو مسارك وما هي آخرتك. ففي الأخير يمكن أن يزج بك في السن، يمكن في بعض الأحيان أن تصبح من أغنياء هذا العالم. إذا كانت هذه حلقتي حول موضوع مفهوم الهاكر الحقيقي وكيف أصبح هاكر حقيقي. كنت سعيد جدا بأصحابكم في هذه الحلقة. لا تبخلوا علينا بتعليقاتكم وآرائكم حول هذا الموضوع، حول موضوع الهاكر ومفهوم الهاكر، وما هو مفهوم الهاكر الحقيقي بالنسبة إليك. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.